7 يدخلوا en même temps. انا عندنا plusieurs. لا، مش هذا ما كانش كاين، هذا ما يمشيش. يجي combien d'athlètes يستناو l'athlète كي après compétition، راك تعرف هذه امور علمية تقنيه، ما لازمش ينشف، ما لازمش يبقى يستنى. espace فيه بزاف المستعملين تاعو، وهذه ما تمشيش، خدموها c'est tout. هذا parce que الماء موجود، ما يبقاش يدير la chaîne على جال روبيني، يبقى يستنى حتى يبرد حتى الاخر، parce que كاين روبيني واحد اللي يمشي. c'est des détails هادو ياك. الا حبينا ننجحوا، ماشي باش يشرب، باش يغسل سيدي، ماشي يقول يشرب. هذه الجزئيات اللي نحن دائما نهملها، الجزئيات هذه هي سر النجاح. كي نعتني بحفره، كي نعتني بروبيني مكسر، كي نعتني بلومبا مكسره، كيما لومبا ما تشعلش، ننجحوا. هذا هو ال défaut تاعنا في كل القطاعات. اعتنوا شوية بهذا، لانه كل حاجة عندها وظيفة. درنا روبيني هنا ماشي باش نديكوري به، باش يمشي، عنده خدمه. اللي خمم l'architecte دار deux ماهوش pour rien، لانه يعرف باللي هنا لازم l'athlète ما يلزمش يستنى، ما يلزمش، كان عدد كبير. اذا نمشيوها ياك، ما تخليوش هكذا.